كن مع الله ولا تبالي. قد يتأخر وعد الله، قد يتأخر يعني اللي أنت بتتمناه، لأنه بيقولوا إنه الوقت اللي عندك غير الوقت عند الله. يعني إن إحنا الوقت مثلا أنا بحاجة هذا الشيء هلأ، بدي إياه هلأ يصير، بس عند رب العالمين مو هلأ، ممكن بعد أسبوع، ممكن بعد شهر، ممكن بعد سنة. هاي إرادة رب العالمين. فإيماننا برب العالمين هو إنه هو رح يختار الوقت الصحيح والتوقيت الأنسب لحتى يوصلنا ويستجيب لنا دعائنا ويفرجها علينا. ف بدها صبر. فلإمتى وقد ايه بنقدر نحن نصبر؟ هذا اللي لازم نعود حالنا عليه. نطلب من الرب ونصبر وننتظر الإجابة. ادعونا، قولوا لنا يا رب آمين، يجبر بخاطرنا، ييسر أمورنا، يفتح أبواب الخير بطريقنا. طبعا الدعوة مو بس لإلي، لكل الناس اللي بيحبوا الخير وبيحبوا يساعدوا الناس وبيحبوا الخير لكل الناس. يا رب يا رب آمين، يجبر بخاطركم جميعا يا رب.